سلام البنات، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ هذا هو الروتين ديالي ديال الليل. البنات هذا من وحده الفوق، من وحده الفوق كنوض بحال ديك الجنيه الكوزينة. بغيت نوجد الراجل الفطور ونوجد الراجل حتى الغدا اللي كيدي معاه. المهم هنا قليت شوية الحوت، درت الحريشه كطيب الفطور، وهنايا غندوز لهاد الحالة لهاد الكارثة. عرفتو جمعت شوية القشع على حسب كاسكروط وهذا هو العشاء ديال الدراري. هنا حيدت الرواق صبنتو، عندي منشور عاد نركبو، وغندوز نغسل القشيعات. خليت حتى درت الحرشه وداك الشيء، حكيت مطيشه وقليت الحوت باش نجمع كلشي في مرة واحدة. هذا فيديو غير قصير البنات، بغيت نشارك معكم الروتين ديال الليل تكون صافي. هنا حابة هبط داكشي اللي فوق الثلاجة حتى هو مسحته وصبنت هذيك اللعيبة اللي كتكون عندي فوق الثلاجة باش نرجع بلاصتها. ايوا صافي اختكم هنا بدات. المهم هذا الروتين هذا كنديرو يوميا، كنوجد راجلي داكشي اللي بغا. كان خصو حريشه، نوض وجدتها له في الليل، بعتي معاهم سيمنات من داكشي اللي قسم الله. هنا كنغسل القشعات ديالو اللي كيدي معاه، الترموس ديال القهوة. هنا الحريشه ديالي طابت جبتها صافي، رجعت نكمل القشعات ديالي كما كتشوفوا. غسلتهم، كنصبح الكوزينة ديالي نقية كما كتشوفوا. هاد النقيله زربت عليها حتى هي، يلاه حيت من الحرشه زربت عليها حتى هي صافي. غنمسح ال potager، نغسل لافابو ونمسح ال potager ديالي، وغنمشي نوجد لها عاوتاني اللمسات الاخيرة. كنسهل عليه كلشي باش ما كيفيقش الصباح، كيفيق ضايخ مسكين. عرفتو انسان خدام وخدمه يوميا، كنتعاون معاه هكا. حتى انا كنوجد داكشي كامل نحطو فوق ال potager باش ملي كيفيق الصباح. هنا واحد شوية الخضيره عندي صوتيتها له حتى هي غير بالعطريه والثومه وزيت العود وداكشي، لاريكو وخيزو بطاطا. المهم هنا البوطه ديالي حتى هي مسحتها، ساليت منها، طفيت على المقيلات جوج بيهم صافي، جمعت داكشي وغنمسح حتى البوطه حتى هي. البنات فاش كطيبوا في نفس الوقت كتمسحوها كتبقى نقية. المهم هنا هادو اللمسات الاخيرة اللي كنعمل دائما، كنفرش هاد السريبيطه كنجمع له فيها كلشي، داك الترمو اللي كيدي مع الخدمة، الغدا ديال الفطور، باش انا راجلي من داك النوع اللي ما كتعجبوش الماكلة الزنقة. هذاك الشيء علاش كنوجد له كلشي في الدار، كنحط له داكشي اللي كيحتاج كامل هنايا. المطيشه كنتسناها تبرد باش نديرها في الثلاجة، باش ما تحماطش، راكم عارفين شوية الحرارة. صافي نقيت الكويزينه ديالي، وتا هو منين نوض في الصباح ما بقاش الروينه، ما كنفيقش معاه في الصباح. انا راكم عارفين مع ريحانة ما كنفيقش، الا نوض كتنوض حتى هي، كنوض حتى الوليد حتى هو. ايوا راه ما عندكش شكون غتنعس صافي. هنايا الحريشه من بعد ملي كتبرد غنغطيها دابا غير بالسريبيطه، ملي كتبرد كنجي كنلويها في الميكا اولا في السلوفان باش كتبقى رطبه وهشيشه. وراكم عارفين يعني دابا انا درت حتى اخر ساعة بغيت نعس بالعاني باش تبقى له رطبه ومزيانه وتبقى سخونة صافي. هادشي نقلبت عليه غير هنا، ما دخلتوش للثلاجه، ولكن المطيشه la sauce غندخلها للثلاجه باش تبقى زوينة ما تحماضش. ايوا صافي هادو هما اللمسات اللي كنعمل. اخر حاجة خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو. وتوحشت بزاف نصور.